مزورو نسقاموني نتي موزغاين داكن اسلمد نتمازيغ في تسوغا لا تصغر في دي تموتنا الجزائر هاد المسلاي غاف مسلاي السياده قدامس مريم مزيان اكيني غازو الفلاش سلمان كي كلتني ظن غار تدولتنا غاد نعاود غنمسلاي المسلاي غاف غربازه الجزائري وسكوا ساكيني غاتو ولا الشاف د لاطاس ميلان قرني تقاريلين ديف غير كانت نبداو ستمازيغ تيميغ نوالا كي يوسف مراحي اللي بومرداس ينادوا لاش شي فدلن يغال فيروس من تمازيغ لا دغادي اما ذي تمورت اما تمورت القبائل كشتي قدشن ذو حريشاكيا مي ذي مدور مزوالو نون مالو لي كنابيست فغاي دينيا سنابيست سورفي دينيا مش لا تمازيغ تسايوس من تمازيغ يتمورت انا ميرث مثلا وسلمد تمازيغ ذي تمورت ثورة ما نولي لا ريفورم ديوسان 2003 ما نولي اشو ديوران كوين دو بوينين دي لي زوبجيكتيف بيداغوجيك ما ثغر ذاك مثلا ادينيت في كناس مكانيس في كناس زاليس ولكن ما ثواليض لا براتيك كنقارن ذي لك ولا شوي نورون الرهن صار الطرف في لي مارجيناليزي ادفكا امذيا ادي ثبتنا نشتاقي والسنه دان تروح تسلين اينو من قار ليفالواسيون دو لا ريفورم نكشم داخل لا ليكتور دي زوبجيكتيف نوفا ثمازيغ تفكر سن اوبجيكتيف تيوريكمون مي ما ثواليض قلنا الرشوره تساعدنا راه كوم اكزامان لا فان داني خاطر ليكزامان دو فان داني اذا نتا اكتيفالوين ان اذا يسوي كي بود لوبجيكتيف ني بيداغوجيك الراش ما سادين لا سيزيام دي مورا مره ماشي انا الجزائر ماشي ذا قررني اتيفالوين خاطر ليدوكاسيون اللي اوبليغاتوار هذه هادي ميد سيزون مي تيفالوين اترافير لي ريزولتا تساوين وراش ها البودنار سيس وين نيفغان او بودنار تمازيغ ثلا مي اون ايفالو با l'objectif pédagogique تمازيغ sur le terrain. Les gars ديبينن les décideurs وسان رانية يصفان باش تسيلي تمازيغ تروح عرزدات. لو كان سبعي كان سال النية يصفان تروح عرزدات اتيلين كوم ماتير اوبليغاتوار لي زيكزامان هذه فاليوين وراش ما بضنا سيس وين نبغى تصوت تمازيغ ميلون بوينارا شو لي مويان دناوي غاس نتكمل باش تصور ني هنا نشتا قلت خديمنا راه ذا نشتا دي بينن باللي وسانا راه نيه يصفان باش تمازيغ تروح عرزدات وللصح سيما ارذ فير في كتابين تيكوال تخصنت لامبريمورين ست اليس لي تيكست شوازي ماشي دوينيك تيقا هني تشوازين هذا نشتي كادي بينن باللي وسانا رانيه باش تمازيغ تروح عرزدات ولا دي سكيلنا كي قالوا سمراحي وشحال هي تقارن يتصغار لا دغيس المدن سلاتينيت ونظر متا لاتينيت تيفينا ناس تعرفت نتينا كي كان اخر تنقرا كي كان راكش مقرود 130 تيمات ماشي ما نرجع خاطر كطريا ماني تقارن لو كان تتصغر كنا راكشم هذه فيديو هذه صغار تمازيغ تشو رايني ثقيتيق ذي مسناون اتي زمان ذي الراي اشو غنستخدم يعني ما تزمن ذي الراي وتشقى تجل لو كوتي بوليتيك ارطار فالمقين كان لانتيري دو لا لونغ تمازيغ تمشي تروح عرزدات ثورا ماذا نخدميت لا بروميير اني البروميير اني ما خدميت لا ترلاتين دونك قرور يتقسم في كل وقت باش ديجا il va s'habituer avec la langue française qui est en train de véhiculer ces lettres latines ونزمينا راه دي لو ديبار تنصار لا بروميير اني افيك لي لاتر لاتين اقرور رسينا ديالو ا ورسينا راه ديالو بي ما الا نغالد ثيفينا دينا نزمر دينا دي لا بروميير اني نزمر ما الا استعرف سي سكيلين تعرف نا سي سكيلين ثلاثينيت هنا كوني دي قبايل دي مزيغان دونك يتاقا قرون لنا غاس في كل وقت كوايك يفا سابيتوي او لاتر لاتين او لاتر عرب ومن بعد بار لا سويت 2 ans 3 ans ابري اتيغار ما الا نبغى سيد مزوارو ثاكنيك داني غيتيق داكي وسي تيق ثيفينا غادي يبداو ثيفينا دينا يزمر غادي يبداو سي لا بروميير اني يونس قسيني ظن ديالنا راه يونس قسينا في سوماثا في حرشاكي نسلمنا نتصرف كاع ناسيمي اطاس نتوالي كي سيار ذا خدمتي مزيزل تي وكنا تكشمن يسلمذن
خدمت ما ينادن ماشا إمكاني تمازيغ في دروس ماضي ما لا تاخذ صفر 300 400 إمكانها في تعرف تاخذ 10 12 15 يتمازيغ ثيغري لهم يا ذاكي يجريس المدن تمازيغ تقول لي صار تعرف نختاروا مثل L'équipe محمد تبود دونكور ان اوتر اليمون يوينا كندنا نار زدات وسانا رانيه يصفان باش تمازيغ تصور نهار زدات ايني انا لي بوست بيدجيتير زعما غادي نير ماشي كان تمازيغ تيحتيون داكي اون تو كلين لي ماتيير ماشي مي خاطر لي بوست بيدجيتير تكتني دو لا فونكسيون بوبليك اسكو زعما راه كاينين لي بوزوان اي سون بلوس دو 25000 كثار من 25000 إن حوايج ديال لي ماتيماتيك ديال الراب الى شحال فكان 12500 دونك لا مواتيي اضروح لنا لي فاكاسيون غادروح لنا لا سورشارج دي كلاس كنو تركريتينا ان بوست تمازيغ ايفيكتيفمون تواخ كثار بويان chimie, sima tsogalar dfir, sima il n'y a pas une grande demande, on n'encourage pas, et c'est une matière obligatoire, une matière obligatoire, le bulletin, et la demande, et les postes budgétaires sont obligés à descendre. ما قيمة كا سيما أردفير. أنا قيمة مثال تاجين نسكشم نسلم هذا غاري غرفازن لو ريكروتمون أي غرو غانا لما حواجم 25000 فارو تسكنا 25000 يدرى مازال ثورة 6 سنين من قرضي ثغمسان قرض كنا طاس بوذيك شمن 6 سنين ناس تسيدت ستيلي تمزيزل توني دي بونا مكاني سريع عدي. ثورة زمرة دينا وياش تمزيزلت. والسنة قيادان أو السنين قيادان ماشي تمزيزلت سي ليتود دو دوسي لما أنا أول دنيا الصح خاصك كني ليتود دو دوسي نتسف في تيكوال في خلانة سينا كدنيا ذو قاذي سان البيستون أيادين ما يوناخذ ما ماجستير نهنين أسفكن لي نوت دون ليسونس ما اللي يون إسان دي زاني ديكسبيريونس خاطر هذه هو ثين قيضين فلاس وستتسكن على شيمي باش داوين وين سنان هذه يدي ذوك مكان بوينا كل شيء تساوي راه مكانيس تضران تمثالت مقرث ذي سعيده تضران ذي وهران تضرا ذي تلمسان بوين دو كونكور ما نسمى ياس الكونكور بدانا الصغران مساكيت ذراوي زواليا 6 وقور من بعد 3 وقور من بعد حبس انت انا نسكن وتنجح معنا يغليد الدوسي قاري فسننا نعرض انه الثبورة يكا ومن بعد شنو نروح على جوستيس تفكد الحقيقي إن قبلنا نرهني تسدرعة لا روكوت تنقارو نخدم أكدو نغلاف نصرف قالوا 30 عاود هضرات في اللسان خاطر الذين لو دي سعيدة يبغى يري مانيس وريزرارها مي الدوسي في كانيتين يغسل هذا ومن بعد اللي سون انتيغري Voilà le problème يضرون ذي ليتود دو دوسي تساقي زمرنا ذا دينا كونشا دروات كي نتفاهموا باش هذا وين وقاد افغان خاطر ثورة سني بلو ليكزامان لا فونكسيون بوبليك تتاكد كي نقارن غوت ا غوت سي السبه تنض شيمي السبه سي لا ريستريكسيون بودجيتير نكوني يمضبران لنا فغانا بلاصين لا بار تري هوت أقلا غنسى 8 مليون 400 يسلماذون ذي لاكويات إلى آخره لماذا ورينا لي مويان فينونسي بور اتندر لا بارني سوا ورينا لي مويان فينونسي سوا دي ميكانيزم بور اتندر لا بارني بلاسين وترينا en pratique à cause de l'incompétence de ceux qui sont en train de gérer l'éducation. يدرى هذا شو تمولينك غافون على فاقي ما ينوث ديالو حنا متفهم كان يونيك قيمنا شحال سكواسن ما الا كيري يبدلنا كيف زمر غاديني وسط شويه يبدلن يا رضا يبدل كاين منقار لونكادرمونين لو سكرتير جينيرال يروح الشيف دو كابيني يروح كيراني مضبران داني كسيثن لما انا ما ثوالي هذا مشي يخدم زمر غاديني وريف الهم وايض يتكمل لكن يتجاوينا اكثر خاطر شي مكثر خاطر وينا السني ساده السنين ني ساده ديال ليدوكاسيون تكايس اون اكسبيريونس دو تيران هو كاين ورساله ليكسبيريونس دو تيران دونك زعما ديني ان دوار اوتور دو بو با دو كومونيكاسيون ولاش لا كومونيكاسيون يا با دو كليرفويونس دون لا جيستيون des problèmes qui s'accumulent, des faux rapports qui arrivent des académies sans aucune enquête diligentée sur le terrain باش الزرنا غير الصح ذا الكذب
تبرا دينيا تمثلت نزيك ريضرون سيتادير مضبرني دي لاكاديمي هذا شي جا رابور تو فا بيان كنا دي سو ان بوين ان بون بوين كنقارن مي خاص تخنز غورس ولا شي كوميسيون اي سيوضن ثيلو فيلان ذي لقا هذا وضد اسن غلف ميديو ساكني دي بالي انك اللي قرانا نجمع نولي غندا تصاوض وبدل وعيوض بحر الشاقيني نتصرف كاع ليفوليسيون لا ريفورم عرفها قالوا دي لا روان شتايا يدرى من مسلاد نكوني كارانا ذن دا يصاوض وبدل كيغ الغربازه الجزائري سميتي دي سوفا انا ياسر بحث فث خاص ما 10 سنين عدان سكوا سميت تبدا لا ريفورم سي هو ميو تار كو جامي مي مزمرا كديني سا ايتي بوكو بلوس فولكلوريك وسفكينا لا القيمه اي ليفالواسيون خدمت هكا سي كوم اون فورماليتي il faut évaluer donc on va évaluer فذان دي ديسكوسيون دون دي établissements من نهضر اكو لي سينديكين ان بو بارتو سا ايتي تري رابيد وسفكينا القيمه فريمون سي تاقل ومن بعد سي لا كوياتور كولي بوينت على ولايه رابيدمون سي لا ولايه ومن بعد انا كون فا فير لي زاسيز لي زاسيز دو ليدوكاسيون ديال الموا دافريل نكوني سكوكا دينان تمثل تمتاكي ثانا لافونير دو لالجيري لافونير دي جينيراسيون فيتور ايوفان هذا نهضر كل واحد يفكر الرئيس لما انا اولا نقالو هذا يغال او سبيسياليست دي سيونس دو ليدوكاسيون هني يكتكن دي لا ريفورم كي غد بنزاغو هني سيخمن ايوفان خاص الوالدين سنه شادينين مي ولا نقالو جوغا السبيسياليست انت كزران سنه راه الحلول موراكي زمراك دينيغ بالك سلانا ils l'ont reporté au début de juillet n'a pas eu lieu الثورة donc أين كان يسوى من الكل ça n'a pas été discuté là maintenant pour sauver moi je dirais pour sauver la face il y a eu une rencontre avant le bac donc on en a parlé de la situation préliminaire إذا ثبوك ثمثلت il y avait des propositions revoir certaines volume horaire, revoir les coefficients. Mais أينك تيقد le mois de juillet, début juillet, ou ديضرارا ورسا ونزرارا مما ديضرو. أي راه يلسقاسي تيلي دومسلايا كا عيوذا ما الكواهي لما كواكوذا كي تقارض شحال تغامانين الماذن ذيك غرفازن 20 سكواس نتورا يتمسلاين غاف غرفازا الجزائري ماشا يلسقاسا هاتي سوير يتوغال غار ثفير ولا شو كاش يتسدون يسمعين صح سيمار دفير اشي مي سيمار دفير خاطر تمزورو تزمراديني وزرينا شوفغان ما الا زرنا شوفغان وثرينا سور لو تيران اول ندني ميدفدي غاكني اون ايزيسي دو بلاسي لا بار تري هوت صح même à placer la barre très haute, je prends en charge 8 400 élèves scolarisés. ما ثوالي دلوا ذين يصفرح أنا خاطر سبيد نبوثي موننت لأن كان 829 000 mais la question qui se pose est-ce qu'il y les moyens nécessaires pour 8 400 نغسى دير لك 8 400 كتشيلي في كيراسن كان les moyens de prise en charge de 2 millions donc تيجي ذاكي تيخلى سين ما إلا تفض 8 400 في كاسنا budget nécessaire 8 400 on est en train de faire une étude comme ça statistique vraiment pour découvrir, pour faire une comparaison. Est-ce que réellement les 8 400 élèves تسكنسن أي نسنيتيقان باشا أثنثبان أكنيلا ما تصود عاد نتسوق على الفير ما تصود 45 46 لي زيليف ذي لا كلاس مكتب غير تصدر زداد مكتب غير الشيخ هذا يخدم بينه وبين قار لا بيداغوجي دو ريميدياسيون مكتب غير هذا يخدم الشيخ une pédagogie approximative pour apprendre l'élève prendre en charge l'élève et remédier au moment il والجميع راه ما يساعد 5 دقائق في وين كان l'élève ما يفكيس كان 5 دقائق مقال 40 élèves شحال هذا ويت 200 minutes صافي سنه اكثر من سنه سوالا ما ثوالي القرن الجزائر ساعنا طاس كفريمن امشي راه تفهمض مازال ثورا تيزغوا داخلي غربازن يكسع 40 45 سير ما تنظن كاين نسعى 200 مليار 190 200 مليار نجمع يثن
ترى ما تصاد 200 مليار جماعة ما تنجمعني جمعنا 4 تفات ما تنجمعني جمعنا 4 تفات أكيد قرن مي ما ثنيض لا نهضر دابا تمثال تاكي يندي لان 609 ليسي او فو دو كونستركسيون ثاكي نسوغد اني ذا نسوغد التلفزيون ثاكي جديد نسوفون نسوغد ديك ست ذي الجرنان ذا نسوغد ديك ست عجبا اميك تفكام يونون زمير على ديفنو ثخم تديفنو ليسي نستجالي تروح استجال دونك aucune enquête n'est diligentée. تزري هذا سباساكي لان كان 109 lycées réceptionnés sur 609. Donc ما ثوالي le pourcentage de réalisation 17,86. Donc on est encore en train de vivre la crise de la surcharge des classes. 609 lycées en voie de construction en 2003-2004 أرثورا وكفينا. Ils ont réceptionné 609. اش غتخدم من 609 ترافير لي 48 ولايه دونك اشو قارنتورا تكلي خلي غاشي لي ستاتيستيك اميك تسكنا د لا موين لا ريونيون اللي نخدم ل 31 بور بريباري لا رونتري سكولار سو نغلاف دايور السني يوسد السلال نغلاف مزوارو تسكن لي ستاتيستيك اون موين بار كلاس اميك اطفال بار اكزومبل امذيه 6 لي ليسي الاندكسن 50 ورش كل كلاس 6 ليسي هذه الاندكسن 20 ورش دونك لا موين كاينين هو لا موين اللي دو 35 تسون باللي هي 6 ليسي كي سون اون ترين دو سوفرير افيك اون سورشارج دونك 900 نلن يونادي سلن لا موين بار كلاس اللي دو 35 c'est-à-dire la moyenne globale mais en réalité il faut pas occulter وكان سوفرين افيك 50 هذا مثل لي شيفر وزدت نوعي دارت يون الناس انت بشي كاف لا مس لي شيف هي اون رياليتي اي ربي يوث لا كلاس il faut tenir continuellement يوث لا كلاس وتستكشف ترى باش يتفكر لا موين تلا ذي سوغر داير في كي غنسلم فيها ياكي لانني ذا مساكي تورش هنينا 64 اليف بار كلاس 64 اليف بار كلاس ومن بعد ديسونا لا فن تصرف كاع اجديداكي نيكيني جو في ماتاكي ثورا يسوينو سي لا كاليتي امي كتوض لا كاليتي مثلا ديري حاله ام تاكي 64 الف بار كلاس وتصوض لا كاليتي زياده غير بواكي غارين المبنى يدلان سواتاس هي دراسه كيني غير مزني الجزائريين ساعه تاويله ثرارن وكن ماديس المذن مدين المذن ماذا انترنت ما ديال تاويله ماينوث يوكن تسخل من ذي ثودر تنسنيا لاس داخلو غرفاز ولا شيت إذا ولا شيت ثاني زمراك دوري غاني كيك شوز دو تيوريك لا كاليتي بور اريفي على كاليتي ثلاثه شروط الشرط امزوارو سي لا كاليفيكاسيون الشرط ويسين سي لوتي بيداغوجيك دو لونسينيون اي دو لابرونون الشرط ويس ثلاثه سي لونفيرونمون دابرونتيساج ما نوالي ثلاثه ياكي ولا شي تدورك تمزوارو سي جو برون لونفيرونمون دابرونتيساج l'infrastructure scolaire qui est un élément très important pédagogique d'accompagnement ولا شيء ولا خصوصا que ce soit غير كان دي ليسيوات ميم دي ليكول بريمير ليكول بريمير اسكوساكي لان خير لا كويلات التحضيري يمكن سقانا كنا بري سكولار لان ديك 42 ورش 42 ورش وقرور ديك شمن اسم زوارو تي السنه تدو على غامي لا كاليفيكاسيون ما داويض ما de recruter des chefs sur le tas, sans aucune formation psychopédagogique qui doit être faite à l'école normale. Un Mikhaïli n'a que de warrash داخل القسم. Les parents d'élèves روح ندورنا في الديبي ben تشتكين يغالد les châtiments corporels. ما traumatisé d'aqror en deuxième année dans première année هذيك راه لا كل. الشيخ اللي الله غالب عليه pour maîtriser وريزارا il n'a pas reçu des outils pédagogiques qui vont lui permettre comment de conduire la classe donc باش ديال كان وين كان افذونا الصغرون بلا ما وين تنيد افذان بلا ما خدمنا السن ne serait-ce qu'une réunion d'une journée pour leur donner des orientations هذانا مكاثلي مثلا مكاثلي سادنا انه كانوا من يسمى الكونكور نا ليتود دو دوسي نجحن وكادي عدان هاد سلافيكتاسيون ينيك روح هاد الصغر ثقي ثضرا ونولات دي بعض يمكوان خاصة دي لا ولايات تيزي وزو إما قد فكني وان سيلما ثقا ثا جون في هاد سافيكتي نصور هاد الصغار ديال 4 نهيرة غني ذا نظام من الماثا وما فكي نص ان امبلوا دو تون ا 8 heures tout ça باش تنوغا لا لونفيرونمون كلي دابرونتيساج دو لونفون كي نيكزيست با
La qualification, c'est qui fait que m'a de recruter un enseignant sur le tas sans aucune préparation psychopédagogique de chaque خدم داخل أرنو ضاني même la formation سن ذي تسداويت ثورة اللي سا ديزيري ماشي ذين ونتفراريتي صغور بال donc on est en train dans un cercle يسوير وسلمة داغن يوذرا يصوب من تمسيد فين المدن الذي سلمنا كسكو ساكين كورا كتقرض خصم خصوصا كما كان هذا اللغه لي زوتي la deuxième condition les études pédagogiques il n'existe pas les études pédagogiques ils n'existent pas et s'ils existent elles sont insuffisantes donc on les conditions sont réunies pour arriver à un enseignement de qualité en Algérie. C'est vrai, on a 8 400 000 élèves scolarisés du point de vue scolarité c'est un bon pourcentage واحد 96% mais maintenant la qualité on a les conditions requises باش نعوض la qualité voulue. يسلمذن قرب من كل سواس نسلك نرنو ناس ني صورديا نرنو ناس دي شهريه نثنيا السثور يال سواس قارن دروس اساكيا ثوقتني سلمذن يضرا تخلصنا كني لاقي وكنا خدمنا خدمه نسن مازال ثورا يخص يسلمذن نزمر دنيني ماشي كان الخلاص اللي كان دينين ما يكفانا وريك فيا خاطر السوق الجزائر وري لا مارشي ستابل لا لانفلاسيون كل سكواس كل شهر ثرنو لانفلاسيون دونك الشهريه اللي وسلماد لا تكرات تيكوان وتتصطفر 10 وقور داير يمكن تقارن قرن زواقي ماشي الشهريه ديال السيروم دونك اسما دنيني اسلماد يتساغ ايني سيتيا قناثيا اسمي نستابيليزي المارشي ناسيونال اسما تيلي اون برودكسيون ناسيونال اسما تيلي اون اوتوسوفيزونس اسما ميتريزي ستابيليزي المارشي ايمير نزمر نكومباري entre le salaire de l'enseignant et son pouvoir d'achat ميثورا صح ثلاث مرنا جوسان avec le nouveau statut لا تديكس لي بافور لما هنا زمر غادي ارثورا en termes de pouvoir d'achat السلمة ديال الجزائر وراد يغال على pouvoir d'achat نيسان les années 80 اسمي الساليري نسبة لك وريبوض راه مليون ثلاثة ثلاثة ستة يكرا وراد يغال le pouvoir d'achat, la valeur en pouvoir d'achat, le salaire naissant des années 80. Donc, c'est lié au pouvoir d'achat, mais il est le pouvoir d'achat qui est le marché stabilisé. Nous avons شو سيتيقن وسلمات باش هذا يعيش باش هذا يربي الراويس اشي مي خاطي مثمور النظام باش هذا يساعد الطوموبيل هذا يخام مي هكا في الثوره ثاني خامن اللي كره ندي الصحاني مي ثلاث زلال البنيك خامن غير فرح خامن يخمن ذاين دنرفض سي كل سكواس نتسوغال ذات مسلتاكي اشي مد نتسوغال ذات مسلتاكي خاطر اخام زمر غاثرنوغ لونفيرونمون دابرونتيساج خاطر سلماد وريزمير هذا يروح هذا يهكي الخدمه ينس داخل القهوه وريزمير هذا يروح تيهكي داخل الاوتيل دونك يتيقى سخام زيك شو خدمن لا وين يسمان لي سيتي سوسيو ايدوكاتيف كنا ديال الشيخ الخدمه ديال فخاميس يهكا ما ديال فخاميس يهكا دونك تو ستابيليزي الشيخ ني c'est encore un effort supplémentaire باش هذا يهكي شغالي ساكنين لها il va pas faire 60 km كاين يدني غا تافيكتير سيارة il va pas faire 70 km pour arriver en son travail donc يميرني لات انه يقار لي سيتي سوسيو ايدوكاتيف ميديفا ما ثبنوا لا كومون اينات اتاكين ان سارتان كوطا ثاني واكين ثوين تنوزع الشيخ سكوس لا ما بذن dernier temps cette formule a été supprimée. الشيخ حسبنت امنتها امية مي وصاد شو تدي صح هاد نوال من بعد مستقبل حدش والسنه دي نكمل هاد غا في الباكي من ولكن ثلاث كوارك سوق سعدان غادي نسلي عن شطح غا في الشوالات نا الدراعات يسخدها من شرين المدن غا في المدن يبان ديك سوق سناكين كورا هاد نوغالي هي غادوك حريش والسين كون واقم تروحوا ثلاثه من بعد ذلل هاد نوغال كواميس لا غا فرن اللي تمورتنا الجزائر علي بن فليس بلا شك هذا ادي فد اسكوساكي